السلام عليكم اخوات، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير والصحة جيدة ان شاء الله. مرحبا بكم في قناة رودينا زين. وكنشكركم بزاف بزاف البنات على الدعم ديالكم والاشتراك ديالكم في القناة وحتى على التعليقات ديالكم اللي كيوصلوني. المهم ما نكثرش عليكم. اليوم غادي ندير معكم هذا الدريس اللي بزاف د الاخوات طلبوه ليا، دريس ديال القرنفله هو هذا، ولكن غنديرو معكم على هذا الشكل، يعني فيه الرانده من بعد كندير هاد التدريس من الفوق. هذا درتو في القب، يعني درتو هكا خفيف، وهذا درتو في الكمام. نتوما درت الرانده ديال التدريس ودرت فوق منها دريس ديال القرنفله، كيجي بهذا الشكل. المهم باش ما نطولش عليكم نبداو البنات. المهم غادي نبداو هنا بسم الله. غادي نثبت الخيط وغادي ندير بناء الغراز على 4. غادي نديرو بناء الغراز البنات على 4. هنا 1 2 3 1. هي هذه الثانية الثالثة والرابعة. دابا غادي نبداو الخدمة ديالنا البنات. هنا كما تشوفوا درت بعض الغرزات، غادي نرجع نخدم الغرزه الاولى هكا صافي. هنا الغرزه اللي طلعتها هنايا غير كنخدم الغرزه الاولى، كنمشي لديك الغرزه اللي طلعتها هنايا باقا جديدة، كنطلع فيها الدريس على 3 1 2 3 ونسحب، وكنرجع لنفس الغرزه، نفس الغرزه اللي طلعت منها الدريس نغلف بها ولا نحبك بها هاد الدريس على 3 طبعا. ونجي هنا الغرزه الثانية غادي نخدمها هكا، نجي نخدم الغرزه الثانية، يعني هنا خدمت الغرزه الاولى بعد الدريس، الغرزه الاولى كنطلع فيها الدريس، كنجي الغرزه اللي بعد الدريس كنحسب يعني واحد، يعني غرزه واحدة، وكندير الغرزه الثانية، وهنا غنطلع الدريس بين الغرزه الاولى والثانية غنطلع الدريس 1 2 3، وغادي نغلف 3 د المرات. المهم هذه هي الطريقة اللي درت في الكمام باش تفهموا البنات، حيت بزاف البنات قالوا لي كي كديري لديك الخدمة. كملت الدريس، ضربت في هذه الغرزه الاخيرة، الغرزه الاخيرة اللي عندي هنا ضربت فيها. دابا كنجي نضرب في الثوب، باش كنجي للثوب كما شفتوا في هذه الخدمة اللي كنديرها دائما، كنجي قبالة الراس ديال الدريس ونضرب في الثوب. بهذه الطريقة، ونجي للراس ديال الدريس ندير غرزه. هانتوما كنخلي هذا الخيط اللي يجيو فيه 2 غرزات، ونفس الطريقة هنا كنضرب في الراس، كنخلي الخيط اللي يجيو فيه 2 غرزات. وهنا غادي نبدا نعمر الغرزات، ها وحده، الثانية، الثالثة، وهذه الرابعة. كنجي هنا للثوب كنخدم الغرزه عادي حيت عندي الرانده. نجي هنا الغرزه الاولى، الثانية، الثالثة، وهنا الرابعة. كنخدموا الغرازي ديالنا عادي، يعني درت دوره كاملة ديال الرنده. دابا غادي نرجع نخدم الغرزه الاولى هنا، نخدموا الغرزه الاولى صافي. هنا فاش كنخدم الغرزه الاولى البنات كنرجع لهاد الغرزه اللي طلعت هنا، نطلع فيها الدريس على 3، 1 2 3. دابا غادي نجي لهاد الغرزه، نفس الغرزه اللي طلعت منها الدريس، نغلف به. ثاني، وهذه الثالثة. نجيو الغرزه هنا الاولى بعد الدريس، ما غاديش تلفوا في الغرازي البنات، فراه حفيت فيه غير 4. الاولى كنطلعوا فيها الدريس، وهذه الثانية كنجيو نخدموا الثالثة، وبين هاد الثالثة اللي قلت لكم والثانية راه غادي نطلع هنايا، هنا في هاد الغرزه غنطلع فيها الدريس، 1 2 3. غادي نغلف 1 2 3، وبقات لينا الغرزه الاخيرة اللي هي هذه، نضربوا فيها صافي. هنا غادي نجي قبالة الراس ديال هاد الطريس هذا، نجي قبالته غادي نضرب في الثوب، وهنا غادي نضرب في الراس ديال الدريس. غنخلي الخيط اللي يجيو فيه هكا 2 غرزات، نجيو للثاني عاوتاني كذلك، ونجيو هنا نخدمو كل خيط نديرو فيه 2 غرزات ديال الرنده. ونجيو للثوب. بالنسبة هنا الخدمة ديال الثوب كتكون قريبه شي شوية، غرزه غرزه حدا الغرزه، حيت غادي نخدمو دوره ديال الرنده صافي. هنا غادي نرجعو نخدمو الدورة ديال الرنده. هنا درت الثالثة وهذه 4. غنجيو هنا نضربو في الاولى، راه البنات راه كتعاود صافي. دابا حنا كنعاودو الدريس عاوتاني. ها نتوما في الاولى غادي نطلع 1 2 3، طلع دريس، نغلفو، كنديرو دوره بدريس ودوره بالرنده. وهنا غادي نضربو في هاد الغرزه، نضربو في الثانية اللي هي الثالثة. غنجيو هنا بين هاد الغرزه وهادي نطلعو الدريس، 1 2 3، ونغلفو 1 2 3، نخدمو الغرزه الاخيرة. غادي نجي قبالة الراس ديال الدريس، نضرب في الثوب هكا. هنا البنات غادي نحيد الخيط صافي، راه تسالى ليا صافي. هنا ركبت البنات الخيط جديد. دابا غنجي عاوتاني نفس الشيء، غنزيد معكم غير هاد الدورة البنات باش نخدم معكم دريس ديال القرنفله اللي طلبتوه بزاف. يمكن نحاول نخدم شوية غير على، كنحاول نطلع شوية الرنده اللي نخدم فيها الدريس من الفوق. هنايا غادي نكمل معكم وصافي، حيت راه الطريقة راه غتكون واضحة، راه الا خدمنا غير 2 بحال هادو صافي راه شدينا الخدمة، يعني الشرح كيكون واضح صافي. هنا غنضرب في الثوب، نجي هنا نخدم الاولى، الثانية، الثالثة، وهنا غنخدم الرابعة. نرجع نخدم الاولى من هاد الجهة، كنخدم الاولى. هنا البنات كملت الدورة ديال الرنده، كنخدم الغرزه الاولى. فاش كنرجع كنخدم الغرزه الاولى، في ديك الغرزه كنطلع الطريس على 3، صافي الاخوات. هنا غادي نوقف الفيديو، غادي نبدا معكم الدريس ديال القرنفله. المهم انا خدمت معكم هاد الكمية غير باش يجي فوق منه الدريس باش نشرح لكم. صافي هنايا غادي نبدا ندير معكم الدريس ديال القرنفله اللي كيجي من فوق هاد الخدمة. دابا غادي نبدا معكم دريس ديال القرنفله. نجي للغرزه الثانية هنا، صافي البنات غادي نرجع في هاد الغرزه، غنطلع دريس 1 2 3، يعني سنينه صغيرة كنحزمها بحال هكا. ونجي هنا، واخا تبان لكم الغرزه بعيدة شي شوية، يعني هذه اللي كتجي في الراس ديال الدريس ماشي مشكل، راه كتجمع. صافي البنات انا غادي نضرب في هذه الغرزه اللي هي الراس ديال الدريس، وكنرجع هنا لهذا الخيط، غنديرو 1 2 3، نطلع الدريس بهذا الشكل، وكنجي لهاد الراس ديال هاد الدريس هذا كنضرب فيه، ولكن هذا كنشدو. شوفوا البنات هاد الخيط كنحاول نشدو هكا في يدي، وكندير غرزه هكا، كنخلي هاد القوس هنا شوية مايل كما تشوفوا، كنخليه شوية ما كنزيروش، كنخليه هكا مرخوف. كندير الحبكة، وكنجي لديك الحبكة كندخل الابره هنا. هانتوما هاد الخيط ما نطلقوش، كنحاول نزيرو باش ما تجيناش ديك الحبكة ما مرخوفه. صافي نحركو عليه هكا. نجي الثانية عاوتاني، هانتوما كندير الخيط في الدائرة، غتكونوا المهم كتعرفوا تحبكوا. صافي ونرجعوا الخيط عاوتاني الدائرة، ونسحب. وهذا ديما كنشدو هكا في يدي باش تعاونني الخدمة، مابقاش يتخلطوا ليا ويتزعزع. نجيو هنا نحبكو عاود، دابا درت 3 د الحبكات، نعاود الرابعة. هذه الخامسة. ودائما البنات هذا الخيط خليوه هكا في يديكم باش تجيكم الخدمة مزيره، ما يترونش لكم الخيط. عندي 1 2 3 4 5. صافي يعني كل دريس كندير عليه 5 د الحبكات بحال هكا. دابا غادي نجي، هانتوما شوفوا الدائرة ها هي، كنرجعها لجهة اليمين، كنجي هنا لهذا الدريس، كنجي لهاد الدريس هذا فين دخلت الغرزه الاولى فاش درتها في الحبيك، نجي لهاد الراس ديال الدريس نخرج في الدائرة بحال هكا، وكنجي كندير هاد الخيط من هاد الجهة اليسار هكا، ونزيرهم هكا. وفاش نزير هاد الخيط هنا، كاين هنا واحد الخيط اللي كيجي من هاد الحبكة الاخيرة، كنخليه بحال هكا شوية هنا، ما كنغبروش كاع. هانتوما هاد الخيط هنا كنخليه شوية باين، حيت فاش غنرجع غنضرب فيه. صافي كنجي لهنا القاعدة ديال هاد الطريس الاول، نتوما كتشوفوا الدائرة فين كاينه، يعني نحبك عليه ولا نغلفو. نتوما تقدروا تخليوه هكا ما تغلفوش. المهم انا كنوريكم الطريقة اللي شفتو، يعني الضريس اللي طلبتو مني. هو بزاف البنات كيديروا هكاك، يعني ما مغلفش، انا كنغلفو. صافي نجي هنا الغرزه اللي عندي هنا نضرب فيها الثانية، يعني الغرزه الاولى ما كنطلعش فيها الضريس حتى كندير الثانية، كنجي هنا بيناتهم الاولى والثانية وكنطلع ضريس 1 2 3. كندير ليه هكا، كنجي هنا الغرزه اللي عندي هنا، كنجي هنا كنطلع 1 2 3. وهنا البنات عاوتاني كنجي نفس الطريقة، كنجي لهاد الراس كندير غرزه، ونفس الشيء هاد الخيط نشدو عندي هكا في يدي. هانتوما الا شديتو غير هكا، يعني الكمية اللي كتشدو هنا صافي هنا كتزيرو، كيعطيكم هاد القوس. دابا هنا البنات، هنا غادي تركزوا شي شوية البنات. الغرزه اللي كنت قلت لكم ها هي، غنخليوها شوية باينة واضحة، ها هي فيها غنضرب ندير غرزه. دابا غادي نجي لهاد الخيط نفس الشيء غادي نحبك عليه هكا ونعاود نحبك. ندير فيه حتى هو 5. الثانية باش تسهل عليكم البنات دائما تبقاو تشدوا هذا في يدكم، هذا الخيط ما تطلقوش باش ما ترونش معكم الخدمة. درت هنايا 3، غنزيد ندير الرابعة. كنوقف ليا التليفون، مشكلة مع التليفون ولا عامر. المهم نتوما درت هنا 1 2 3 4، هنا هذه 5، غندير فيه 5 صافي. يعني كندير كل وحده فيها 5. من الاحسن البنات تبقاو تحسبوا بحال هكا، ديروهم بحال بحال صافي. هنا غادي نجي لهاد الضريس، يعني في الراس ديالو غادي نزير عليهم بحال هكا، نغرز عليهم، يعني كندير عليهم غرزه صافي. غنجي هنا الغرزه اللي طلعت منها الضريس الاول ونحبك عليه هكا، كنحبك عليه غير 2 المرات ماشي 3. بغيتو تعمروه مزيان ديروا عليه 3. وكنجي لهاد الغرزه كندير غرزه هنا، نجي الغرزه الثانية، نجي هنا لهاد الغرزه اللي بين الاولى والثانية ندير 1 2 3 وكنطلع متريس. نجي هنا عاوتاني نحزمو هكا، انا كنقول نحزمو ما عرفتش سميتها والله، انا كنحزمو. غنجي هنا ندير 1 2 3، طلع دريس. غنجي لهاد الدريس نضرب فيه، ندير فيه غرزه، ولكن هاد المرة غادي نشد هاد الخيط هذا كنشدو بيدي وكنزير هنا. نتوما هاد الخيط هو اللي كنقول لكم تخليوه، ها هو تخليوه باين، ما تزيروش عليه بزاف باش تسهل عليكم دغيا كتلقاوه وتضربوا فيه. هانتوما دابا غنجي هنا نحبك على هذا، ندير الاولى والحبكه الثانية، 3. هذه الخامسة البنات. شو واحد القضية البنات، دائما داك الخيط اللي غديروه من هنا، داك القوس اللي كنقول لكم تخليوه تعمروا فيه هكا الحبكة، ديروا قد هذا قد هذا قد هذا باش يجيكم مستف، يجيك قد قد، وحتى الحبكة اللي غديروا فيه تجيكم نفس الحساب. بحال هذا درت فيه انا 5، يعني هاد ضروري خصهم كلهم يجي فيهم 5. هانتوما دابا غادي نجي لهاد الدريس الاول، ندير غرزه ونربطها من هاد الجهة، يعني نغرزها من هاد الجهة، كنجمع فيها حتى الدريس الثاني. شفتوا كنجر لهاد الجهة. هنايا غادي نغلف على هاد الدريس. كما قلت لكم انا كنغلف عليه غير 2 المرات، نتوما تقدروا ديروا اكثر. كنغلف عليه غير 2 المرات باش يبان ليا هاد الدريس هذا. الا كان عندكم الرنده عادي تقدروا تغلفوا عليه حتى 3 المرات. صافي، باش انا كندير غير 2 باش ما نغطيش هذا، حيت الا درت الثالث راه غيجي يغطي ليا النص ديال هذا وما غتبانش لي هاد الخدمة، ما غاديش تبان. هادشي اللي كاين البنات. صافي، وهنا كتعاودوا نفس الخدمة. هنا غادي نوقف البنات صافي، حيت درت معكم 3، راه غادي يكون واضح الخدمة، تكون واضحة معكم. هي في الاصل هاد الدريس ديال القرنفله كيطلعوا على 3 ديال السنينات، الاغلبية كيطلعوا على 3 السنينات. انا بغيتو يجيني هكا خفيف وانيق، نقصت واحد السنينه درتو غير على 2، يعني عطاني دريس صغير بحال هكا. وإلا لاحظتوا فوق الحبكة مشات ليا، اسم الحبكة مشى ليا. المهم هذيك الحبكة اللي كندير كما كتشوفوا كيجيو صغارين هكا وكيجيو انيقين وزوينين. نتمنى الفيديو يكون واضح ويعجبكم. انا درته في القبة يعني غير بوحدو، وهذا درته في الكمام، يعني زدت ليه شي شوية، زدت هاد الخدمة اللي لتحت ديال الرنده، وعاد درت فوق منه دريس. بغيتو ديروه غير هكا في الكمام خفيف ديروه هكا. هذا ما كان البنات، تحياتي لكم. ما تنساوش عافاكم like والاشتراك في القناة اللي ما اشتركش، وال partage مع الاحباب والاصدقاء. فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة.